الناس هادو خلوهم ينطقوا، خليه يقول واش راه حاب، خليه يقرر المصير نتاعو، ما تفرضش عليه. وهذه هي الموقف تاعنا اليوم، امس واليوم، والى ان يرث الله الارض وما عليها. ولكن اليوم باش تجيب لي قضية مزيفة نتاع حكم ذاتي ما حكم ذاتي وخرافات، هو اللي يقولوا. احنا عارفين باللي القضية هذه نتاع الحكم الذاتي ولدت في باريس، لم تولد لا في الرباط ولا في مراكش. ما نقول لك كلام الحق، كلام الحق هو هاد الناس أرضهم حاليا مستعمرة. تقول هذا نتاعي أنا وجنسيته هي جنسيتي، خليه هو يقولها مش أنت. أنت ما عندكش الحق تقولها، هو يقول.